الحامل والمرضع على حالين: إما أن تخاف على نفسيهما فيأخذان حكم المريض فيقضيان إلى غير، وهذه محل اتفاق عند الأئمة الأربعة أنها إذا خافت على نفسها كالمرأة الحامل لديها ضعف وتحتاج إلى طعام وغذاء حتى تقوى في بدنها، وذلك أن جنينها يستهلك منها طعاما أو قوة أو طاقة أو غير ذلك، فتحتاج إلى الطعام، فهي تخاف على نفسها حكمها حينئذ حكم المريض أو البدين أو الذي يوجد به علة من أمراض عارضة من سكر أو غير ذلك، فهذا علته في ذاته ولو كانت عارضة، حينئذ حكمه حكم المريض فيجب عليه القضاء، وهذا محل اتفاق عند الأئمة عليهم رحمة الله. وأما الحالة الثانية إذا خافتا على ولديهما، يعني إذا صامت لا تتضرر ولكن لا تدر حليبا لرضيعها أو يضعف جنينها، وأما في ذاتها فهي على مأمن في ذلك، فهي خافت على غيرها وما خافت على نفسها، وهذه المسألة هي التي وقع فيها الخلاف. هذا في هذه المسألة، في مسألة إذا خافتا على ولديهما، قد اختلف العلماء عليهم رحمة الله تعالى في هذه المسألة على عدة أقوال. القول الأول قالوا بوجوب الإطعام ووجوب القضاء، وهذا قول مروي عن الإمام أحمد عليه رحمة الله وعن الإمام الشافعي. وقول الثاني في ذلك قالوا بوجوب القضاء، القول الثاني قالوا بوجوب القضاء وعدم وجوب الإطعام. قالوا وذلك أنه سواء خافت المرأة على نفسها أو على ولدها فهي معذورة في ذلك، فمن خاف على نفسه كحكم المريض، ومن خاف على غيره كحكم الذي خاف على غريق أو حريق فأفطر لينقذه في ذلك، فيجب عليه في ذلك القضاء ولا يجب عليه في ذلك الإطعام. القول الثالث قالوا بوجوب الإطعام فقط مع عدم القضاء، وهذا القول أيضا جاء عن عبد الله بن عباس وعن عبد الله بن عمر كما رواه البيهقي في كتابه السنن. وثمة علة يذكرها بعض الفقهاء في مسألة الحامل والمرضع ممن يعلل بأنه يجب الإطعام ولا يجب في ذلك القضاء، وذلك أنهم يقولون أن الحامل والمرضع إنما رخص الشارع لها على سبيل الخصوص بالفطر وأوجب عليها الإطعام ولم يوجب عليها القضاء لأنها حالة خاصة وهي تطيق الصوم، لأن المرأة ترضع حولين وتحمل حولا، تحمل حول وترضع حولين، فهي في كل عام إما حامل وإما مرضع ويدور عليها ذلك، فهذه رخصة. قالوا فإذا أوجبنا القضاء فهي إما تقضي في زمن حمل وإما تقضي في زمن حمل أو زمن رضاع. ومن يرد بهذا القول قالوا لو أخذنا بهذه العلة لسقط الصوم على النساء المتزوجات، لأنها تطعم، فإذا كانت حاملا أطعمت، وبعد الحمل حولين في الرضاع فتطعم، وما بعد الحولين تحمل تطعم، وما بعد الحمل ترضع سنتين ثم تمضي حاملا ومرضع ويمضي عمرها في إطعام ولا تصوم. ومن يقول أيضا بالعذر في ذلك يقول أن عذرها قائم، فإذا قلنا بالقضاء قلنا لها أن تفطر وأوجبنا عليها القضاء فهي أفطرت في زمن الحمل وأوجبنا عليها القضاء في زمن الرضاع، وإذا قلنا لها أن تفطر في زمن الرضاع أوجبنا عليها القضاء في زمن الحمل، فهي إما لا بد أن تصوم في زمن حمل أو في زمن رضاع، إما قضاء وإما أداء. قالوا فلا معنى للحكم، وهذا نوع من التعليل الذي يؤخذ به، لكن نقول إن خلاصة المسألة أن المرأة إذا كانت تخاف على نفسها فهي تأخذ حكم المريضة يجب عليها في ذلك القضاء. وأما إذا كانت تخاف على ولدها فنقول لا تخلو من حالين: الحالة الأولى أنه يشق عليها الصيام ويشق عليها القضاء، نقول بالإطعام. لماذا؟ لأننا إذا أصلنا لمسألة الفطر للحامل والمرضع إذا خافتا على ولديهما فيكون عليها في العام الأول شهر والثاني
وعامين شهر، ثم تحمل شهر، ثم ترضع لسنتين أيضا 6 سنوات، وتبقى على ذلك، كم يبقى عليها قضاء؟ يتراكم عليها شهور وهي معذورة، وفي ذلك مشقة فيما بعد ذلك. ولهذا بعض العلماء يقول أن المرأة إذا أصبحت تدور بين حامل ومرضع فلا يجب عليها إلا الإطعام. لماذا؟ لأنه يشق عليها أن تقضي كل هذه الأيام، فتبقى عليها بعد 6 و7 سنوات يبقى عليها 6 أشهر فتقوم بقضائها. هذا من الكلفة، والشريعة ما أسقطت عليها إلا من باب التيسير. الحالة الثانية التي تفطر على سبيل الاعتراض ويمر عليها من أحوالها ما لم تحمل فيه ولا ترضع، ما لا تحمل فيه ولا ترضع، كحال المرأة التي تحمل ويرضع غيرها. فهذا نقول بماذا؟ بوجوب القضاء عليها. لماذا؟ لنلحقها بماذا؟ نلحقها بالمريض. نعم. أحسن الله إليكم. قال الشارح: قال الإمام أحمد: أذهب إلى حديث أبي هريرة ولا أقول بقول ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهما في منع القضاء. ذكره عبد الله بن عباس لهما قولان في هذا، يقولان بالإطعام وعدم القضاء، ويقولان بالقضاء. يقولان بالإطعام مع عدم القضاء، ويقولان بالقضاء. وبعضهم يقول إنهما رجع عن القول بالإطعام مجردا مع عدم القضاء. ولكن الذي يظهر لي والله أعلم في هذه المسألة هو أن نقسم الحامل والمرضع على هاتين الحالتين. فإذا سألت المرأة وقالت إني حامل وأخشى على نفسي أخشى على جنيني، أو مرضع وأخشى على جنيني، فيقال: هل الحمل معك مستمر في مثل ذلك فتحملين عاما وترضعين حولين؟ وهكذا مرة إذا قالت نعم أنا مستمرة على هذا، نقول يجب عليها الإطعام ولا يجب عليها القضاء. نعم.